هتصدقي لو قلت لك اني كنت لسه بفتكر يوم ما اتقابلنا هنا؟ اتفضلي. يوميها انت كنت جاي من عملية نجحت وكنت مبسوط قوي. يوميها انت كنت جايه متضايقه، شايله 100 هم، زي النهارده، مظبوط؟ يعني من يوم ما هربت كل ما الدنيا بتقفل في وشي بفكر نفسي ان انا سبت ورايا حاجة وحشة قوي، واني لازم افكر في اللي جاي وبس، عشان اللي انا رايحه له هو الاهم والاكبر. بس الحقيقة هي ان انا لسه متأيدة باللي فات. ولما انت متاكده انها حاجه وحشه وانت اللي سبتيها، ليه ما تحاوليش تنسي؟ مش بخاطري، اصل انا كلمت جارتي اطمنها عليا ولقيتها بتقولي ان هم بيدوروا عليا وانه بالهم مش هيهدى لحد ما يلاقوني، وانا خايفه يلاقوني ويأذوني او يأذوا جليله اللي ملهاش اي ذنب غير ان هي فاتحه لي بيتها. كل ما بحاول انسى الظروف الصعبه اللي مريت بيها الاقي اللي يفكر، وكل ما افتكر ان انا خلاص هوصل اللي انا عايزاه الاقي نفسي بعدت اكتر. انا مش عارفه انا بقولك الكلام ده كله ليه، ومش عارفه حتى لو هتفهم حاجه من اللخبطه اللي انا بقولها دي ولا لا. يمكن انا مش فاهم اللي بيدور جواكي. عمري ما هضغط عليك انك تحكي، بس اقدر اجزم اني حاسس بالالم اللي انت مش قادره تخلصي منه حتى وانت بتضحكي، وبتمنى اني اكون سبب حتى لو للحظه انك تنسي الالم ده. كل ما تلاقي حاجه بترجعك للي هربت منه لازم تفكري في بكره، في الحاجه الاهم اللي انت بتقولي انك رايحه لها. هو ده بس اللي مضايقك ولا في حاجه كمان مضايقاكي مني؟ امال ليه رجعتي لي ده؟ عشان انا قلت لك ان عندي حاجه تخصك، وانا مش متعوده اخد حاجه بتاعت حد. واذا كان صاحبها عايزه تفضل عندك ما يصحش ترجعيه، وانا بقول لك انه عايزه يفضل معاكي الا لو كنتي مش عايزاه. هعتبرها ذكرى منك عشان وقت ما تسافر. اصل انا سمعت من مدام عايده ان انتوا هتسافروا مصر. مظبوط، احتمال، بس الحقيقه انا مش عارف لو هنرجع مصر ولا لا.